كلمة نواب الإخوان بالقليوبية والأستاذ محسن راضي فليتفضل. مناسبة عظيمة أن نلتقي فيها سويا في ظل هذا الشهر الكريم لنمثل الصلات ونقوي الروابط الأخوية ونوحد الرؤى والجهود صوب وطننا وشعبنا. وإني إذ أعبر عن مشاعر الحب والود لكافة الحضور نيابة عن نواب الكتلة البرلمانية للإخوان المسلمين في محافظة القليوبية، إذ أؤكد أننا على العهد ماضون بإذن الله، أوفياء لشعبنا الكريم الذي طوق أعناقنا بثقتهم الغالية التي هي محل فخرنا واعتزازنا. وأحب ونحن بينكم الآن نضع بين أيديكم النقاط السريعة في 3 محاور. محور يتعلق بالواقع الأليم الذي نعيش فيه، ومحور نقيم فيه آداءنا وعملنا النيابي، ومحور نحدد فيه الرؤى الذي ينبغي أن تكون محل تقديرنا ونظرنا في هذه الأيام. وفيما يتعلق بالرؤية لن تكون إلا من خلال هذا الواقع الذي نعيشه، هذا الواقع الذي اتسم بالجمود السياسي والذي أثر على الخلايا الحية الفاعلة فيه، هذا الواقع الذي ظهر فيه النظام أقل تماسكا وضعيفا، هذا الواقع الذي انشغلت فيه الأحزاب بالخلافات الداخلية، هذا الواقع الذي كثرت فيه الإضرابات والتحركات الفئوية كإضراب المحلة والضرائب العقارية والأطباء والمعلمين وغير ذلك. هذا الواقع الذي استطاع النظام أن يشغل الفاعلين فيه والقوى السياسية بأن تتقوقع كل في فئته وفي مكانه يحاول أن يخرج من هذه المشاكل المزمنة، رغيف العيش وأنبوبة البوتاجاز وارتفاع الأسعار وتدني مستوى الأجور وغير ذلك. أما الأجندة السياسية الكبيرة قد غابت فترة من الزمن. هذا الواقع الذي تراجعت فيه مؤسسات المجتمع المدني، هذا الواقع الأليم الذي وقف وعاد الناس وقوفا في طوابير وفي إذلال تجاه حكوماتهم التي لا تريد لهذا الشعب كرامة ولا تريد لهذا الشعب حياة. منذ أن فرح الناس بتجربة الديمقراطية سنة 2005 عندما وصل 88 من نواب الإخوان المسلمين إلى جوار المعارضة الوطنية، إلا واستطاع هذا النظام أن يضع العراقيل أمام المعارضة والإخوان خاصة، فبدأوا بالمحاكمات العسكرية وأوقفوا البث المباشر لجلسات المجلس وعطلوا وغيروا مواد كنا نجد أنها ضمانة للحياة والتغيير والإصلاح. غير ذلك من العراقيل التي وضعوها حتى أنهم
وضعوا تجربة في انتخابات المحليات لم تمر في مصرنا ولا على وطننا، وهي تجربة فريدة في التزويج لا تخفى عليكم. كل ذلك والشعب يعيش حالة من اليأس والإحباط. ماذا نحن فاعلون؟ كل ذلك ولم يقدموا للشعب شيئا إلا الكوارث المتتالية تلو الأخرى، وهذه الكوارث التي نسمعها غريبة وشاذة على أي مجتمع في هذه الدنيا. أما المحور الخاص بتقييمنا نحن نواب الإخوان فلن نتحدث عن أنفسنا، ولكننا أقمنا عدة ندوات دعونا فيها النخب المثقفة ودعونا المتخصصين كالمحررين البرلمانيين، وتحدثوا في 3 لقاءات. أنقل إليكم ما قالوا عنا. قالوا يكفي أن نواب الإخوان المسلمين ومعهم نواب المعارضة استطاعوا أن يحملوا هموم الشعب المصري حتى الهموم اليومية داخل مجلس الشعب، وإني أؤكد أن هذه سابقة برلمانية لم تحدث في تاريخ البرلمان المصري، أن زاد عدد ساعات الرقابة على ساعات التشريع، لأن البرلمان أصله تشريعي. أما فيما يتعلق برؤيتنا فنحن النواب نقول أن لنا بفضل الله تعالى أجندة نعيش حولها، وبفضل الله تعالى قد أدينا جزءا منها وما زال، ونحن أصحاب مشروع حضاري إصلاحي. هذا المشروع الذي تكبدنا فيه الكثير والكثير وما زلنا نضحي من أجل شعبنا، وأننا بفضل الله تعالى ماضون. ولذلك نحن نعتبر أن مجلس الشعب هو وسيلة وليس غاية، وسيلة للإصلاح، وأن ما يخططون به وله سيكون وبالا عليهم، ولا يحيق مكر السيء إلا بأهله، وظنوا أن مانعتهم حصولهم فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا. نحن نظن ذلك أن كل ما خططونه ويخططونه من أجل تعجيز الفئة المصلحة في هذا الوطن هي ستكون وبال عليهم بإذن الله تعالى. ولكننا ندعو إخواننا في كافة القوى الوطنية والقوى السياسية أن نتكاتف، فمصر بحاجة إلى هذا التكاتف. مصر بحاجة إلى أن نجمع جهدنا وجهودنا، وأن نجمع كل قوانا من أجل الوقوف والتصدي لهذه الظاهرة التي لم تمضي في تاريخ مصر. إننا يا أيها الحضور وقد التقينا هذه الليلة واخترنا واصطفينا النخبة من شعب القليوبية، نجتمع كي نعاهد الله تعالى على أن نسير أوفياء لهذا الشعب الكريم الذي أعطانا ثقته، وهذا هو محل فخرنا واعتزازنا. نعاهد الله تعالى في هذه الدقائق أن نتعاون من أجل أن نمد شعبنا بكل ما يحتاج إليه، وأن نحقق له آماله وأن نزيل عنه آلامه. نسأل الله تعالى أن يوفقنا ويوفقكم إلى خير ما يحبه ويرضاه، وإلى مزيد من العمل. وكل عام وحضراتكم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.